اقول لك هوي، هم يجي يوم تعوفني؟ ايه، اجى الوقت المناسب. اقول لك هوي، هم يجي يوم تعوفني؟ انت اخوي للموت، ما اعوفك، انت اخوي سندي. ابو حسين. هلا اخوي، هلا بعد قلبي. بشر اخوك، راضيته لا؟ لا اخوي، ما راضيته، قصتنا طويلة كلش. ايه، هم زين ما راضيته، الا اخذ ثار ابويا منكم. ويا ما تحكي اخوي؟ ها اخويا، لا ماكو شيء. ها، عبالي وياي. يلا ودعناكم اخوي، ودعناكم.